السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير خياتي وانتم تشوفوا في الفيديو تاع نهار اليوم. مرحبا بكم في الجزء الثالث بحول الله من محل Printemps. هذه المرة خصصته لكم للذكور اللي بزاف خياتي كانوا يستناو فيه. الجزء الاول درت لكم le côté تاع البلاستيك اللي مازال ما شافوش، واللي مازال ما شافش تاني تاع البنات نخليه لكم في صندوق الوصف، تضغطوا فقط على العنوان تلقاو كامل التفاصيل. نبداو جولتنا على بركة الله كما راكم تشوفوا، كما بديت لكم تاع البنات في المآزر الطابليات اللي راهم متواجدين، كاين هاد الانواع كامل اللي راكم تشوفوا فيهم. le prix presque كيما تاع البنات راهم كامل presque 69000 69000. la majorité تاع الطابليات راهم 69000. اللي شوية la qualité تاعهم شوية حابطه تلقاوهم في 50 55 هكاك 59000. voilà ما كاش فرق بيناتهم. نوري لكم واش كاين. كاين manches longues وكاين demi-manches، sans manches عفوا. voilà هنا 73000. هادوما تاع ال manches longues يجوا شوية غاليين على الاخرين. voilà هادي 65000 فهاد les environs. قلت لكم 65 59 69 73000. voilà هادي هنا 65000. هادو كامل sans manches. وهنايا le côté تاع طابليات هادوك هما les modèles اللي وريتهم لكم كامل. وعندنا هنا تاع ال goûter وتاع les trousses، وعندنا شوية كراطب. قلت لكم هادو هما اللي وريت لكم، ما على باليش لا يزيدوا يحطوا ولا ما يزيدوش. على كل حال انا قلت لكم خواتاتي منا قبل la rentrée، انا كنت درتو على اساس la rentrée كانت قريبه، كي زادوا اخروها ان شاء الله نزيد نضرب لكم دوره. اللي راهو مقلق ويحب ما يحبش vraiment يحب يتفادى الغاشي c'est le moment و باش تسمى تشرو، واللي ماشي مقلق بالك ما يزيدوا يحطوا حاجات جدد. ان شاء الله نوافيكم كامل بالجديد، à chaque fois نجيب لكم الجديد، نخلوها باذن الله حتى لشهر سبتمبر. voilà و même الاخوات اللي طلبوا مني الملابس تاع الرضع باذن الله هذا الاسبوع نعاود نولي نشوف لكم باذن الله الحاجات اللي ما وريتها لكمش في هاد الاجزاء. اي طالب في Printemps خلوه لي تحت في التعاليق باش هكا ناخذوه بعين الاعتبار كي نروح، باش ما ننساكمش خواتاتي. هذا كيما كنتو تشوفوا الكراطب كاين تاع 1800، كاين هذا 180، كاين تاع الرود وكاين تاع الاخر. تاع الرود دائما شوية غاليين عليهم. هذا هنا 399000 كيما رانا نشوفوا، وعندنا تاع 420. تاع الولاد كاين le choix par rapport تاع البنات كيما وريت لكم البارح. هادوما هنا تاع الصغار 65000 65000. ونروحو نشوفو le côté تاع les pulls. قلت لكم دخلوا كامل اللبسه تاع ربيع manches longues. هنا تاع الولاد ما ركزت لكمش على demi-manche parce que je pense pas كاين لي دوكا يشري demi-manche. voilà هنا 85000. هنا 155000 les jeans. وعندنا les pulls هادوما هنا دوك نحوس على السعر تاعهم. كاين تاع الكبار، قلنا دايما الكبار والصغار السعر تاعهم ماشي كيف، هنا 125، و des fois تاع الكبار يكون زايد عليهم ب 10000 15000 maximum. هادو هنا les chemisiers 145000، les chemisiers manches longues. voilà le pull هذا 100000، وكاين les chemisiers هادو à carreaux 175000. كاين les jeans، كاين même دخلوا السراول تاع les survêts هادو هنا 155000 les jeans. هذا شوية خشين تاع الشتاء بال col القلمونه فيه ولا ال col تاعو هكاك طالع 145000. Voilà، شوفوا هنا انا واش شفت par rapport تاع البنات في ال manches longues كاين le choix بزاف في les garçons. قلت لكم في تاع البنات شفناه كيما شفناه كاين بزاف مازال demi-manche يدور et tout، دخلوا تاع ال manches longues بصح ما كاش le choix كيما تاع les garçons. Voilà، تاع البنات مازالوا محطوين السلعة شوية تاع الصيف واش قعد تاع العيد. هنا دخلوا في le côté تاع ال garçons كيما رانا نشوفوا دخلوا بزاف ال manches longues. كاين اللي شفناهم déjà في الشتا اللي فات ولا في الربيع، وكاين اللي عاودوا دخلوهم جدد. كيما راكم تعرفوا السلعة راهي ناقصه في اي مكان، والسلعه راهي زايدة في الثمن في كل بلاصة. الاوضاع اللي رانا فيها دركا كل حاجة راهي غالية في كل المجالات، يعني في كامل les articles، que ce soit l'électroménager ولا الماعن ولا الحوايج، كل شيء راهو غالي. Voilà، هنا راهم دايرينهم solde هادو تاع demi-manches، le prix تاعهم شوفوا هنا 45000. Les pulls تاع les garçons هنا اللي حاب ي profiter يزيد يشري demi-manches هكا، السعر تاعهم راهو بزاف شباب. هادو ما هنا في le côté تاع les survêts. Voilà، هادي 245. مازلنا تاني كاين plusieurs modèles. انا على قدر المستطاع هي كاين سلعه اللي ما نقدرش نوريها لكم كامل، à chaque fois نحاول كل ما نروح واش ما وريت لكمش في هاد la vidéo نحاول اني نوريها لكم في فيديو اخر. يعني كي نولي نحاول اني ننوع لكم وما نوري لكمش الحاجات اللي شفناهم déjà. هنا 149 الف هذاك البونطالون وحده. كاين des survêts complets، كاين تحبوا تشرو السروال وحده ولا la veste وحده. هنا 79 الف. هذه une veste تاع survêt. L'âge اللي نوري لكم دائما من 6 حتى ل 14، كاين اللي يلبسوا حتى ل 16، ça dépend le modèle. Voilà، هادوما كامل كاين سراول تاع survêt. وهنا مازلنا مع les pulls، قلت لكم كاين le choix في les pulls 75000. هنا تاني des pantalons وحدهم تاع survêt 100000. كاين يحب ما يحبش يشري هكا survêt complet، يشري كاين détaché. وهذه هنا complet. Voilà، سعر تاعها 240، 249 عفوا. Voilà، وهذا هنا le pull جاي وحده، السعر تاعو 95000 ولا 85000، ما بانيش مليح. Voilà، دوك نشوفوهم هنا. Voilà، هاوليك 75000 le pull، 75000، وهنا 65000. هادوما des pantalons شابين وحاجه خشينه، شابين فصالتهم بزاف شابه. وكاين قلنا اللي تقدروا تشروه معاه كيما هذا بزاف يوالم معاه، هذا وحده دار 139000. هذا un pull وحده le prix تاعو دار 95000. وهادو هنا des survêts وكاين وحدهم. Le pull هذا 85000. وكاين un autre modèle هكا في ال rouge. Voilà، كاين قلنا كاين شوفوا الغوج، كاين noir، كاين كيما شفنا ال gris. هادو هنا بشوية خشان بالقلمونه تاعهم. Voilà، le prix تاعهم 100 و 125 145 هكا 100 و 169 الف. Voilà، هادو هنا complet des survêts complets. هادو شنو شوية خشان تاع الشتا. هنا تاع الشتا يحطوهم دركا parce que كاين بزاف الناس اللي يسكنوا على برا وراهم vacances هنا، وكاين بزاف ناس اللي لا برا كيما الصحراء كيما الاماكن البعيدة هادو يجوا يقضوا كل عام، يجوا يقضوا لولادهم ça fait que منا تاع الشتا ولا ça fait que يحطوا على البكري باش الناس اللي راهم vacances ولا هنايا في الجزائر العاصمة يقضوا قبل la rentrée، على بها يحطوا même تاع الشتا في هذا الوقت بالتحديد. voilà شوفوا هنا عندنا des pantalons هنايا كاين فيهم ال bleu، كاين فيهم هاد الموطارد، وكاين فيهم ال beige. voilà هنا في les chariots اللي راهم معلقين les pulls هادوما juste عند الدخلة وتروحوا قباله تلقاوهم هنا 50,000. عندك من 3 سنين ل 16 سنة، من 3 سنين حتى ل 16 سنة كامل les pulls 50,000. voilà وكانت هذه هي الجولة تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم. سيت نجيب لكم ال maximum le côté هكا تاع les garçons، ان شاء الله نعاود نولي ونجيب لكم الجديد باذن الله. وتهلاو في روحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.